هل فكرت يوم من الأيام أنك توقف السكر نهائيا؟ أنا فكرت في هذا الموضوع وقررت أن أعمل تحدي مع نفسي مدة 30 حتى نشوف الفرق. بالرغم أنا شخص رياضي ونأكل أكل صحي ونظيف، زائد نحسب الأكل تاعي حتى نوليش ضخم. رغم هذه الأشياء ونعمل دايت كل شيء، ولكن قررت أن أعمل تحدي مع نفسي لأن أردت أن أضبط بعض الأشياء في الأكل تبعي. أوكي، لهذا السبب أنا عملت لكم هذا الفيديو، وغادي تعرفوا علاش أنا عملت هذا التحدي على السكر. أول مرة تشوف هذا الفيديو اعمل لي لايك وسبسكرايب في القناة حتى يوصلك كل جديد. السكر هذا الأبيض كان يأثر كتير على حياتي، وأنا ما كنتش متوقع هذا الشيء كان يصير معي في عقلي، في صحتي، في نومي، في كل شيء كان مأثر عليا كتير. بالرغم أن شخص رياضي نأكل أكل نظيف ونزيد نحسب السعرات الحرارية اللي تدخل في جسمي. السكر المضاف موجود في كتير حاجات كما قلت لك، حتى في الأشياء يعني في الأكل النظيف، فيه في العصير، فيه في المايونيز، فيه في الشوكولاتة. راقب الأكل النظيف حتى تتوقف الشيء اللي فيه السكر بعد عنه. لهذا السبب أنا قررت يعني نضبط جسمي أكثر ونتخلى على هذاك السكر اللي في الأكل النظيف. في ملاحظة بغيت نقولها لكم، أنا ما قلت لكمش السكر يوجد في الكربوهيدرات، في البطاطس، في الخضر. الكربوهيدرات شيء يعني طبيعي، وربي خلق لنا الخضرة ولازم مننا ناكل الخضرة. الخضروات يعني هذا شيء طبيعي. والسكر المضاف تلقاه كثير في الاكل السريع، تلقاه في الصوصات، تلقاه في الكونفليك. ما هو الشيء اللي لاحظته عندما توقفت عن السكر؟ تعرفش تكونترولي روحك، انت عندك ضغوطات صحيح، باسكو علاش انت السكر غادي كي تاكله غادي يوقع لك هنايا، غادي تجيك هنايا واحد المكان هنا، يجيك شغل بوليطه هكا. هذيك البوليطه اللي تجي هنايا تضرب، هذاك من الستريس، من القلق صحيح، وانت ما على بالكش مين راه يجي، وهو يجيك من السكر. انت كي تقعد مثلا كي تاكل السكر ولا الكاطو ولا حاجه فيها السكر، الفعل اللي راك ديره انت، ردود الفعل تاعه هو يجيك اكتئاب، يجيك ستريس، يقدروا يجوك اشياء سلبيين من برا، يجوك مشاكل. باسكو علاش انت كي تكون طاقه سلبيه شا غادي تجلب عندك غير السلبيه. من بعد شا يصرى لك؟ غادي تولي عندك انت طاقه سلبيه، وهذيك الطاقه السلبيه غادي تجيب طاقه سلبيه لنفسك، وغادي تلقى روحك تدور في واحد الدوامه غير تاع سلبيه، مشاكل، ضغوطات، راسك يضرك، ما تعرفش تنام، ما تعرفش تاكل، ستريس طول اليوم. هذا بسبب السكر. لهذا الشيء انا نقول لك لازم توقف السكر ويعمل تحدي مدة شهر. هاني درت لك تحدي، عملت تحدي، وغادي اليوم الاسبوع الاول غادي تحس روحك شويه، يجيك واحد الاحساس انك تريد ان تاكل حاجه حلوه، على بالي بها، بصح انت كونترولي لي روحك، ما توقف على هذو الاشياء. وش غادي دير؟ غادي كيما فهمتك، غادي تبدل هذو الاشياء بالتمر. هو التمر والعسل هادو يكونوا عندك. هذا وين ما يكون في الاشياء المضافه، في الاكل المضاف، في كل شيء لازم توقف كل شيء. لازم تاكل خضروات، لازم تاكل الفاكهه صحيح. هادو الاشياء انا راني ناكلهم، قسما بالله تولي عندك طاقه طول اليوم. تشرب الماء، تبعد على كل المشروبات الغازيه، باسكو المشروبات كاع فيهم السكر صحيح، بعد عليهم، تبقى تشرب غير الماء، وتكون عندك تاكل الخضره. راك تسمع؟ الخضره، خضروات كاع تاكلهم، بطاطا حلوه، الروز، اللحوم البيضاء والحمراء هادو تاني. تاكل اشياء طبيعيه، وزن
الاكل تاعك حتى ما تسمنش. ما هو الشيء اللي لاحظته عندما توقفت عن السكر؟ صار معي النوم، وليت ننام احسن وافضل، وكنت ننام منيح، كنت ننام نوم عميق. والصباح عندما ننهض نصبح يعني بطاقة، اما كاش عندي صعود وهبوط. كانت عندي الطاقة يعني في مكانها، ما كنتش نحس روحي تعبان. وعندما كنت نفيق من النوم كنت نفيق بطاقة، وكان عندي القوة باش نبدأ اليوم التالي. كنت جاهز لليوم أكثر. طاقتي صارت ثابتة بدون صعود وهبوط. يعني كنت أصحى من النوم شابع نوم، نحس بالانتفاخ مثل من قبل، وما كنتش نحس يعني راني ماشي ننام. يعني بعض المرات من قبل عندما كنت ناكل اكل فيه السكر كنت نضل نتاو في نصف اليوم. كنت نبغي ننام، يعني اساس نروح ننام، وكنت نحس روحي تعبان طول اليوم. مزاجي صار احسن، وليت مركز اكثر. وزني انخفض طبيعي بدون حرمان. كنت ناكل عادي فقط لاني وقفت السكر. البشره تاع الوجه تاعي صارت احسن، ما بقاش فيها هذا التجاعيد. وما كنتش متوقع يعني هذا الشيء اللي راه صاير معايا الان، ما كنتش متوقعه من قبل. يعني بطني ما بقاش فيه الانتفاخ، وسابلي باللي اي واحد صارت له هذا الشيء ويحس روحه عيان يوقع له الانسولين يطلع، يولي عندك صعود وهبوط، يعني سبب انت تاكل السكر المضاف. الهدف في هذا الفيديو اني نشجعك باش توقف ولا تقلل من السكر، باش تبقى بصحة جيدة وما تبقاش يعني عايش في اكتئاب ويكون عندك سلبية طول اليوم وطول الحياة تاعك تبقى سلبي. لأن هادو الأشياء راهم يأثروا على العقل، وانت راك عايش وتشوف روحك مقلق. مثلا يكون تصرى لك اكشن مشكلة مقلق أكثر. ماذا يفعل السكر في الجسم؟ السكر يأثر لك على الوزن، ويأثر لك على الصحة العامة، ويزيد يأثر على الطاقة، يأثر لك على المزاج. يعني اوعى تذكر هذا، يأثر لك حتى على الأحاسيس والمشاعر تاعك، ويخليك سلبي، تحس بطاقة سلبية صح، وتولي سعيد. السكر يخليك صح يردك كئيب صح، ما تقدرش تتحكم في العادات تاعك، يخلي عندك عادات سلبية. باسكو علاش؟ السكر الفعل هو تاكل السكر، ردود الفعل تاعه هو يعطيك عادات سلبيه في اليوم. جيت نتكلم لكم على العلاقات بالصيام المتقطع. يعني الصوم اذا تريد يعني الجسم تاعك تعمل له ديتوكس، تنظف الجسم تاعك، لازم صوم متقطع. يعني تصوم 3 ساعات 4 ساعات وتشرب الماء باش الجسم تاعك يعمل ديتوكس، ينظف السكر. عندما يخرج من الجسم غادي ياخذ معاه السوائل. انت مثلا تبول بزاف، تخرج تبول شحال من مره، الصباح تنوض راسك ضارك، وقع لك جفاف، انت كي تقعد تبول في الليل راك تبول السوائل كاع راهم يخرجوا. باسكو علاش؟ الجسم تاعك راه يصفي السكر، والسكر ما يخرجش وحده، يخرج مع الماء. من بعد حتى شي يوقع لك جفاف يصرى لك، غادي راسك يولي يوجعك في اليوم. كاين بعض الاحيان اشخاص كي يناموا في الليل يوقع لهم هنايا تحكك بين الاسنان من الجهاز العصبي بسبب السكر. السكر فيه ردود فعل رهيبة في الجسم. تذكر لازم توقف السكر باش تبقى بصحة جيدة. هنايا نكونوا كملنا الفيديو. إذا أنت أول مرة راك تشوف هذا الفيديو اعمل لي لايك وسبسكرايب للقناة حتى يوصلك كل جديد. بيس.